حياته. طبعا احنا النهارده عند الحاج محمد موسى. طبعا احنا هنا كل سنه بنيجي عنده. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم. قول لنا بقى الاسعار الله يرضى عليك. كل سنه وانت طيب الاول. يلا يا رب موسم سعيد كده عليكم. ده 110. ده تفاحي 110. ايوه ده ب 100. ده تفاحي بس حبايه مختلفه. مش مختلفه يعني فيها صغير. تمام. كلامات ده 80 80 100 اسباني 150. ده الاسباني. اسباني 150 ده والاسباني الاخضر 120. ده ب 120. يوناني 150. ده اللي جوه يوناني ب 150. طب دواني واحده كده. لا في فرق. ده اسعار الزيتون عند الحاج محمد موسى. هو ده شارع ايه؟ شارع السوية. شارع ايه؟ السوي؟ السوية السويس. السوية او شارع شكر القوات. قاعد جاي حد في جبر من فوق اللي باقي. طب والبلح؟ اسعار البلح ايه؟ دوت عامل 50. 50. دوت قال 50. دوت 50. 50. ده لسه جاي، ده بتاع السنه دي. بكام ده؟ 50. واللي بالسمسم اللي بالسمسم ده ب 80. دوت عامل 80. 80. طب والاصفر العادي ده؟ ده 70. ده البرحي. مش جوه كده دوت. بسم الله الرحمن الرحيم. هنرجع تاني لأسعار الزيتون. 80 و90 و110 و150 تعالي شوف. و120. تعالي شوف. ثواني، ده انا هاجي لوحدها. الطحينه دي حاجه هشوفها، مش السمسم بينزل طحينه. شغلها لك. شغلها لي بس ثانيه. بصوا يا جماعه الاختراع ده. حطيت سمسم ولا لسه؟ بص الطحينه بتنزل سخنه. يحط سمسم هنا وتنزل الطحينه هنا. يحطوها على الطمر. الكيلو ب 150. عارف من جوه كتير. ده حلو. هنا كده انتوا بتحطوا هنا سمسم صح؟ عارف من جوه. شوفوا الجمال.